جلالين دخلكم ربي يسعدكم. نزلت لكم فيديو جديد على اليوتيوب، فيديو فتح الهدايا، في هدايا قيمة، في هدايا شغلات، في شغلات كتير غريبة. ارفع الشاشة فوق وروحوا شوفوا، حطوا له like. You've been in a mood, you've been giving hella attitude. What I gotta do to get through to you? وأخيرا طلعت من البيوت، رح أطلع على الشارع ونعسانة كتير كتير كتير، ماني نايمة غير نص ساعة حرفيا. يا جماعة نغمة نزل لكم فيديو جديد على قناته الأساسية، كيف تروحوا ارفعوا الشاشة وشوفوا الفيديو، الفيديو كتير حلو، فتح لكم كل شيء هدايا اجته، فارفعوا الشاشة وروحوا شوفوا الفيديو، الفيديو أنا ما شفته. مين متحمس لغنية محمد أبي؟ ترى تعبت عليها كتير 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 كتير. ثقتك في نفسك وظنك. الزعل معناه أشياء كثيرة ممكن حنا ما Ölmek demek mi? Sensizlik varmış demek sonunda.